السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم جيت ان شاء الله ندير واحد الشكر الجزيل لواحد السيدة اللي معروف عليها الطيبه، معروف عليها انها انسانه متعاونه، انها انسانه زعما في المستوى، انسانه متواضعه. بحكم راكم تتشوفوها، اي واحد غيكون تيدخل عند هاد السيدة هذه القناة ديالها غادي يعرف وغادي يلمس هاد القضية هذه من خلال الفيديوهات ديالها، من خلال البساطة ديالها. مهم، اليوم جيت نشكر السيدة حياة من قناة حياة تيفي، اللي في الحقيقة دارت واحد المبادرة زوينة بزاف تتعاون فيها القنوات الصغرى. دارت واحد المسابقة اللي غادي تدخلوا ليها ان شاء الله وتشوفوا كيفاش كانت هذه المسابقه، كيفاش دايرة. قناة زعما مسابقة في المستوى بحكم الجوائز اللي دايره، جوائز مهمه، جوائز زعما غادي تفرح بها بزاف البنات وبزاف حتى الدراري، لان تنشوف ان كاين متتبعين دراري وبنات من شتى الاعمار متبعينها، وهي تستاهل في الحقيقه. البنات، تنتمنى تدخلوا عند القناة حياة تيفي، تشاركوا في المسابقة اللي دايره. الفوز كاين واحد النسبة كبيرة ديال الفوز، بحكم انها دايرة ماشي فائزه ولا جوج ولا ثلاثه، دايرة تقريبا دايرة خمسة ستة الفائزين، الا ما بقيتش، الا زعما ما خانتنيش الذاكره. دايرة الجائزة الاولى تتربح فيها البنت اللي غادي تربح ان شاء الله، غادي تربح سلسلة مع حلقات ديالهم، مبلغ محترم، جد محترم. والثانية دايرة سلسلة ديال 1000 درهم، سلسلة زوينة بزاف، غزاله، من السناسل اللي كاينين دابا اللي كلشي تيبغي يديرهم. وخمسة البنات غادي دير لهم 1000 درهم لكل وحده، هما هي ستة سبعة. وكاين robot Moulinex، ماشي Moulinex، مهم روبو طحانه. وكاينه التاسعه، يا ربي تسعة البنات، التاسعة غادي تاخد robot plus panini. يعني شي حاجة زوينة بزاف، شي حاجة ما دايراش، زعما غير اللي ما بغاش يشارك. تنتمنى ان شاء الله المشاركة تكون مكثفة عند قناة حياه. دخلوا عندها وتابوناو معاها اللي ما ابونيش معاها، وتابونا مع الناس اللي حطاهم في les chaînes. مهم باش منها تشجعوا القنوات الصغرى، ومنها تشاركوا في المسابقة، لما لا تكونوا من الفائزات ان شاء الله. كنشكركم. انا بغيت نجي اليوم غير باش نشكر حياة لهاد المبادرة اللي رائعة بزاف وزوينه، وكنتمنى تكون المشاركة مكثفه، وشكرا لكم كاملين.